صباح الخير، مرحبا بكم مع وصفة جديدة. اليوم عندنا برغل بالخضر وكريات الدجاج ب la sauce من قناة صباح كيتشن. حكمي زوج كيسان تاع برغل خشن، اغسليه واحد 3 ولا 4 مرات ومن بعد خليه ينشف يقطر في صفايه. في الكيكوطه ديري زيت وزبده، لوحي لهم زوج حبات زروديه وزوج courgettes وحبه بطاطا كبيرة كامل مقطعين صغير، خليهم يتقلاو مليح ومن بعد زيدي لهم فلفل خضر مقطع وفلفل احمر ثاني مقطع صغير مع حبه طماطم كبيرة مقطعه صغير، قليهم ثاني مليح ومن بعد زيدي لهم فلفل كحل وملح وراس الحانوت وعكري ورند وطماطم مصبره واحد المغرفه صغيرة برك متكثريش، وخليهم يطيبوا 3/4 الاستواء. موراهم لوحي البرغل تاعك اللي يكون مغسول déjà وناشف، قليه شوية ومن بعد مرقي بماء سخون بحيث يكون كل كاس برغل بزوج كيسان تاع ماء، وغطيه على نار هادية يطيب، غطيه بغطا مليح. بعد ربع ساعة اضربي عليه طلاك تلقيه نشف، ذوقيه اذا كان خاصو طياب زيديه شوية ماء، اذا ما خصوش غطيه وخليه يرتاح. من جهة واحدة اخرى في الطنجره لوحي بصله متوسطه مرحيه رقيق، زيت وزبده و morceau تاع دجاج، قليهم مليح، زيدي لهم ملح فلفل كحل كركم ونص مغرفه صغيرة موطارد، ثاني زيدي قليهم bien ومن بعد مرقي بماء سخون وما تكثريش، نحتاجو صوص قليله. للكريات ديري نص صدر دجاج مرحي مع ملح وفلفل كحل معدنوس مقطع رقيق، زوج مغارف كبار تاع chapelure وبصله صغيرة مرحيه رقيق وموطارد واحد نص مغرفه صغيرة هكذاك، وبيضه صغيرة ولا نص بيضة كيما تحبي. خلطيهم مليح وشكليهم كريات، عاوني يديك بالماء ولا بالزيت، اقليهم في زيت وزبده حتى يتحمروا مليح ونحيهم. في نفس المقله اللي قليتيها وفي نفس هذاك الزيت ديري مغرفه كبيرة فرينه، خليها تتقلى شوية مع التحراك المستمر، ومن بعد زيدي واحد زوج غراف ولا 3 هكذاك تاع مرقه بعد ما تكون طابت، ديريها لها وحركي bien حتى يخثار شوية، ومن بعد هذاك الخليط اللي كان خثار لك رجعية للمرقه في الطنجره، وديري معاه الكرات وخليهم يطيبوا على نار هادية واحد 15 دقيقة. بعد ما يكملوا طيابهم الكريات زيدي نص كاس crème fraîche ولا كاس كيما تحبي، خليها تغلي غلوه وطفي. طريقه التقديم ترجع ليك، قدميهم كيما تحبي مع رشه معدنوس فوق la sauce وبالصحه. عجبني البرغل بهذه الطريقة جا بنين، même la sauce وكريات الدجاج جاو بنان ثاني. يعطيك الصحة صاحبة الوصفة، نتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.